السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتنا النهاردة غرزة شتوية جميلة جدا، هي اسمها غرزة اوراق الشجر لان هي بتشبه كتير شكل اوراق الشجر. بما انها طبعا اوراق الشجر هنستخدم معاها اللون الاخضر، لكن انتوا طبعا تقدروا تستخدموا فيها كافة الالوان. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. اتمنى تكون واضحة. الغرزة بتاعتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بيها بيكون مضاعفات رقم 8، وبعد ما بضاعف رقم 8 اكتر من مرة لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه بزود سلسلة بالاضافة الى 3 سلاسل ارتفاع اللي بنعتبرها اول غرزة عندنا، وهي غرزة العمود بلفة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 8. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء. قبل ما ابتدي اشتغل ينفع نعمل ايه بغرزتنا دي؟ ينفع نعمل بيها كل حاجة. تعملي منها بلوفر، بلوزة، جاكيت، تعملي منها طاقية، تعملي منها شنطة، تعملي منها حذاء، تعملي منها لكلوك، تعملي منها فستان للبيبي او بلوفر للبيبي، اي حاجة، كوفية، شال مستطيل، اي حاجة ممكن تحبي تعمليها بغرزتنا النهاردة. يعني الغرزة تصلح لكافة الاشياء. هندخل نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ندخل في الحلقة بتاعتنا. الف الخيط واخرج منها تاني. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان تكوني مجموعة من السلاسل بيكون عندك في البداية سلسلة او حلقة على الابرة. هلف الخيط وهخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. ارجع تاني بكرر 1 2 3 4 5 6 7 8، وهكذا بكرر بقى تكرار 8 8 8 8 لغايه ما بوصل للمقاس اللي محددينه او محتاجينه. وبعد كده بزود سلسله وبالاضافه كمان ل3 سلاسل، يعني نقول 8 مضاعفات 8 زائد 4، لكن ال3 سلاسل الاولانيين منهم بنعتبرهم غرزه فبنتركهم ما بنشتغلش فيهم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص عملت تكرار 8 4 مرات. بعد ما خلصنا تكرار رقم 8 هزود 4 سلاسل، سلسلة منهم دي العدد الاساسي بتاعي، لكن ال3 سلاسل اللي جايين كده 1 2 3 احنا كده زودنا كام يا بنات؟ زودنا 4. واحدة منهم بتكون تكملة العدد، وال3 سلاسل الاولانيين بعتبرهم غرزة عمود بلفة. طيب هنروح نشتغل في السلسلة رقم 4 غرزتين عمود بلفة. اذا هسيب 1 2 3 سلاسل، والسلسلة رقم 4 بدخل فيها واشتغل غرزتين عمود بلفة، وبيكونوا طبعا تكملة ال3 سلاسل دول بعتبرهم في البداية 3 غرز في مكان واحد. احنا هنسيب 1 2 3 وفي رقم 4 هدخل اشتغل عمود بلفة. بنشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكون معايا حلقتين. هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب لسلسلة، الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج من حلقتين. تاني في نفس الفراغ هلف الخيط وهدخل في الفراغ هو هلف الخيط وهخرج، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين. كده انا اعتبر اعوذ بالله من كلمه انا، احنا كده اشتغلنا مع بعض 3 غرز عمود بلفه في اول فراغ بيقابلني، اللي هي طبعا السلسله الاولى اللي احنا كنا مزودينها قبل ال3. طيب باخد بعديهم سلسله مسافه ونسيب من تحت كام؟ هنسيب من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 هروح اعمل غرزة حشو. يبقى بنعد 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل هلف الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم بالشكل ده، بكون عملت غرزة حشو. بعديه سلسلة مسافة من فوق، هلف الخيط على الابرة، هسيب 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل وبشتغل 3 عمود بلفة، سلسلة 3 عمود بلفة. كده 1 عمود في نفس الفراغ تاني، 2 3 وبناخد بعد ال3 عمود سلسلة مسافة، وتاني في نفس الفراغ هدخل واشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. بعد كده بسيب، قبل ما اسيب طبعا من تحت 3 فراغات باخد من فوق سلسلة، هسيب 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل وبشتغل غرزة حشو. بعديها سلسلة مسافة
وارجع بكرر بقى اللي انا بعمله دوت، ان انا بفضل اشتغل سلسله 3 واسيب من تحت 3 فراغات، ارجع اعمل سلسله واسيب من تحت 3 فراغات وغرزه حشو، سلسله واسيب 3 فراغات و3 عمود، سلسله 3 عمود، وبعد كده سلسله وبسيب من تحت 3 فراغات واروح اشتغل غرزه حشو في رقم 4 لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند بتاعي. في النهايه خالص هنلاقي اخر غرزه عندي بعد طبعا ما بنسيب 3 فراغات بشتغل في اخر غرزه 3 غرزه عمود بلفه. هكمل بنفس الطريقه وهرجع. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد التكرار بنفس الطريقه اللي اشتغلناها مع بعض بنوصل لنهايه السطر بتاعي. بيكون شكل الشغل بتاعنا زي ما احنا شايفين اهو، ابتدينا ب3 عمود ونهينا ب3 عمود. طيب السطر اللي جاي بيكون عباره عن ايه؟ بيكون عباره عن ان احنا بنستخدم غرزه الحشو وسلاسل وغرزه البف. هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو والف الشغل بتاعي الناحيه التانيه. السطر التاني احنا ما عندناش سلاسل، عندنا غرز طبيعيه فيها حرف في، وتحت كل حرف في فراغ لكل غرزه زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. الفراغ الصغير دوت بيكون هو الفراغ اللي بنشتغل فيه. هدخل تحت اول فراغ واشتغل غرزه حشو، بعد كده هاخد 3 سلسله مسافه 1 2 3. هنبص نلاقي ايه؟ هنسيب هنا عندنا الاعمده الاتنين، ادي 1 2 والسلسله وغرزه الحشو وايه بعدها سلسله. هنروح نشتغل فين؟ هروح فوق غرزه الحشو بتاعتي اهو، الفراغ بتاعنا ده اهو، هشتغل فوقيها غرزه بف. هلف الخيط. بنشتغل غرزه بف ازاي؟ بيكون عندي حلقه بلف الخيط بيبقوا 2، بدخل بقى الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج واسحبه لفوق بالشكل ده. تاني مره هلف الخيط وهدخل فراغي، هلف الخيط واخرج. تالت مرة هلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج. رابع مرة هلف الخيط ادخل، الف الخيط واخرج من الفراغ بتاعي. في النهاية زي ما احنا شايفين بيكون معايا بقى كام حلقة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة، اتبقى لي 2 هلف الخيط واخرج منه بالشكل ده. نرجع ناخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3. هلاقي ايه بقى؟ هنا عندي طبعا السلسله اللي بعد الحشو بسيبها وبسيب ال3 اعمده دول، وهلاقي السلسله اللي في النص ال3 اعمده دول وال3 اعمده دول هشغل غرزه حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ارجع 3 سلسله مسافه 1 2 3 واروح فوق غرزه الحشو اللي في المنتصف هنا ما بين الصدفه دي والصدفه دي ونشغل غرزه بف. 1 2 3 4. معانا 9 حلقات، هنلف الخيط ونخرج من 8، يبقوا معانا 2 هنلف الخيط ونخرج منهم. 3 سلسله 1 2 3. هروح فين؟ شايفين السلسله اللي ما بين ال3 دول وال3 دول العمود، هنروح في النص كده نشغل غرزه حشو سنجل كروشيه. 3 سلسله 1 2 3 ونروح نشغل فوق الحشو غرزة بف، وبعد كده 3 سلسلة وهنا بنشغل حشو 3 سلسلة بف 3 سلسلة، وفي النهاية خالص في ثالث سلسلة ارتفاع هرجع لكم ونشغل غرزة حشو. كده وصلنا لنهاية الراوند. 1 2 3 سلسلة، وهنروح فين بقى؟ دي 1 2 ثالث سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبشغل غرزة حشو. بيكون ده شكل طبعا الراوند نمبر 2 السطر رقم 2 معايا. والغرزة بتاعتنا بتكون تكرار ل3 سطور السطر او نقول 4 سطور، السطر الاول والسطر الثاني السطر الثالث السطر رقم 4. لكن هي عامة السطر رقم 4 هتحسوا ان هو مشابه كتير للسطر رقم 2، لكن هي تكرار 4 سطور معانا. يعني انت عشان ترتفعي اكتر من يعني المرحلة بقى اللي انت محتاجاها كلها ارتفاع الشغل اللي بتشغليه كله بتكرري 4 سطور بس. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس الفراغ الاول بشغل غرزة حشو. باخد سلسلة مسافة وهنسيب ال3 سلاسل اللي تحت دول ونروح فوق غرزة الباف نفسها نشغل صدفة جديدة زي اللي كنا بنشغلها تحت، مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود. الف الخيط وادخل فوق غرزة الباف نفسها اهي. ممكن ندخل في الحلقة اللي فوق دي، ممكن ندخل فوقيها هي شخصيا مباشرة بالشكل ده كده. 1 2 3 عمود وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود. 1 2
2 3. بالشكل ده بعد ما اخدنا 3 عمود سلسلة 3 عمود، هاخد سلسلة مسافة، وفوق غرزة الحشو دي هسيب 3 سلاسل. طبعا فوق غرزة الحشو هشغل غرزة حشو زيها سنجل كروشيه زيها بالظبط. سلسلة مسافة ونروح فوق الباف نشغل 3 عمود سلسلة 3 عمود. 1 2 3 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود بلف. 1 2 3. نرجع سلسلة مسافة وفوق الحشو بنشغل غرزة حشو، وهكذا سلسلة صدفة سلسلة حشو سلسلة صدفة سلسلة حشو، وابتدت بقى شكل الغرزة بتاعتنا يبان. شايفين احنا بنعتبر ده طبعا الجذور بتاعة ورقة الشجر، ودي بتكون ورقة الشجر بتاعتنا زي ما احنا شايفين. وعلى مسافة ارتفاع كله بتعملي اوراق الشجر دي بتكون جميلة جدا. لو كونتي منها كوفية حريمي هتكون في منتهى الجمال والروعة. لو كونتي منها شال مستطيل بتكون روعة وجميلة. لو كونتي منها بلوزة طاقية اي حاجة ممكن تخطر على بالك، الغرزة بصراحة في منتهى الجمال والروعة. وممكن كمان نستخدمها في المفروشات، تعملي من مفرش سفرة او مفرش سرير في منتهى الجمال والروعة. بكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نشغل السطر اللي جاي مع بعض، وهيكون السطر الاخير من التكرار معانا. وبعد كده بنبتدي نكرر الاربع سطور اللي اشتغلناهم تاني مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص في نهاية الراوند بتاعنا. بعد ما خلصت الصدفة 3 عمود سلسلة 3 عمود فوق الباف، باخد سلسلة مسافة وبروح فوق غرزة الحشو بشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بيكون شكل الراوند بتاعنا بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه؟ برتفع 6 سلسلة. بسم الله. 1 2 3، بعتبرهم دول عمود بلفة. 4 5 6، دول بيكونوا المسافة ما بين العمود والمكان اللي هروح اشتغل فيه. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية وهنروح نشتغل فوق غرزة الباف بتاعتنا دي ايه؟ هنروح نشتغل غرزة حشو. سوري، هنروح نشتغل فوق الصدفة غرزة حشو. فوق السلسلة اللي في الصدفة غرزة حشو بالشكل دوت. هرجع اخد 3 سلسلة 1 2 3، ونروح نشتغل فوق الحشو غرزة باف تاني. بقى برجع اكرر شكل السطر رقم 2، لكن باختلاف طبعا بداية الراوند بتاعي. 1 2 3 4، نخرج من 8 حلقات ونخلي الأخيرة مع الحلقة الأساسية يبقوا 2، نخرج منهم هما الاتنين. 3 سلاسل 1 2 3 فوق الصدفة في السلسلة بنشغل حشو 1 2 3، وبنروح فوق الحشو بنشغل باف، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كل 1 2 3 4، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كله لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبعد ما باخد 3 سلاسل بروح اشتغل في غرزة الحشو الاولى دي او الاخيرة غرزة عمود بلفة 1 زي ما ابتديت بغرزة عمود قبل بعد منه 3 سلاسل مسافة، بختم بردك بعمود قبل منه 3 سلاسل مسافة. بتكون معايا نفس الشكل بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هرجع تاني بكرر بقى، ابتدي اكرر الاربع سطور اللي احنا اشتغلناهم. بكرر السطر الاول، يعني برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، وبلف الشغل الناحية التانية، وفي نفس الفراغ هو بشتغل كمان 2 عمود بلفة كده. 1 تاني في نفس الفراغ 2 سلسلة مسافة، وبروح اعمل ايه؟ بشتغل فوق الحشو دي غرزة حشو زيها سلسلة مسافة، ونروح فوق الباف بنشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود كده. 1 2 3 وسلسلة، وارجع تاني في نفس الفراغ 1 2 3
سلسلة ونروح فوق الحشو بنشغل حشو زيها، وبفضل بقى اكرر، ناخد سلسلة عشان ما ننساهاش دايما، وافضل بقى اكرر نفس النظام اللي احنا اشتغلناه، وبكرر السطر رقم 1 زي ما احنا شايفين، وبنفضل نكرر 4 سطور 4 سطور 4 سطور اللي هم طبعا ال4 سطور الاولى بنفس الطريقة دي لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الشغل بتاعي. زي ما احنا شايفين قد ايه الغرزة بتاعتنا جميلة بشكل اوراق الشجر، في منتهى الجمال والشياكة والروعة، وفي نفس الوقت سهلة وبسيطة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وتعجبكم، واكون اتوفقت في شرحها معاكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.